Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la leçon Lire et produire une affiche, page 41. Et la page 42, on va commencer. Petite B, j'analyse cette affiche pour en dégager le message véhiculé. شنو تيقول هذا السؤال هذا؟ أحلل هذا الافيش، يعني أحلل هذا الافيش اللي عندنا من أجل استخراج الرسالة الممررة، يعني pour en dégager le message véhiculé، من أجل استخراج الرسالة الممررة. فبالنسبة للتحليل ديالنا غادي نبقاو نحلل معكم هاد لافيش اللي عندنا. فأحل هاد الصورة اللي تتضمن لنا الكتب. لاحظتوا عندنا هنايا واحد المفتاح اللي هو كبير، فوق منه كتيبات، وكذلك عندنا أشخاص على مختلف الأعمار ديالهم، يعني عندنا الشباب وكذلك عندنا لي زاجي، وعندنا لي فام، عندنا لي جون لي زوم، لي غارسون لي في، عندنا هما لي في لي غارسون لي زوم، عندنا لي فام. فهنايا إلا لاحظتوا ما عندناش واحد الشريحة اللي هي مقصودة، بالعكس عندنا مختلف الأجناس وعندنا مختلفين هنايا، وكذلك عندنا واحد المفتاح اللي هو كبير فوق منه الكتيبات. فغادي نمشيو نرجعوا لهاد الكتابه اللي معطيه لنا هنايا، مكتوب éducation clé pour l'avenir. فغادي نلاحظوا éducation clé pour l'avenir، ما قلناش ما كاتبينش l'éducation c'est le clé pour l'avenir، فكاتبين éducation 2 points clé pour l'avenir. فهاد العنوان المتواجد في لافيش، المغزى من هذا العنوان هذا هو أن ليدوكاسيون هو أو الدراسة أو التعليم أو التعلم، كلهم مصطلحات يعني تيصبوا في نفس الاتجاه. هو مفتاح، هو واحد المفتاح للمستقبل اللي غادي يفتح لنا وخلينا نولجو المستقبل بكل أريحية ويفتح لنا البيبان ديالو. دونك يعني تيقول هذا العنوان هذا اللي في هذا لافيش هو أن الدراسة ولا لاحظتوا أن كل حاجة تتعلق بالدراسة، كتيبات، كتب مختلفة على حسب مختلف الأجناس، اللي من خلال هذا العنوان وهذه الصورة فهناك علاقة ترابط وتكامل ما بين هذا العنوان éducation clé pour l'avenir وهذه الصورة. هناك علاقة ديال الترابط والتكامل ما بين العنوان وكذلك الصورة، يعني أن ليدوكاسيون المغزى من هذا لافيش اللي عندنا هو أن ليدوكاسيون، المغزى منه أن ليدوكاسيون أو الدراسة أو التعليم هو مفتاح ديال المستقبل والولوج للمستقبل بكل أريحية. أو بمعنى آخر نقدر نقول أن مفتاحنا للمستقبل، المفتاح للمستقبل هو ليدوكاسيون، هو الدراسة. فهذا تنسميوه عنوان أو لا بالأحرى شعار اللي كيف ما سبقنا قلنا في هذيك لاباج اللي فاتت تنسميوه كذلك سلوغان، إما تيتر ولا تنسميوه سلوغان. علاش؟ لأنه عندنا واحد الميساج اللي هو ما متوسعينش فيه ولكن مكملين بالصورة، ما عطيناش يعني داك لو تيتر اللي هو كامل، ولكن عطينا يعني بحال لي كلي زائد ان الصوره غادي تكمل لينا هذاك الميساج اللي عندنا في لو تيتر. دونك هذا تيتسمى لو سلوغان، وعندنا هذا الشعار اللي هو في نفس الوقت كيف ما قلت لكم هو عنوان وكذلك شعار. إلا لاحظتوا هذه الصوره لاحظوها جيدا، فهي صوره جد معبره بهذا المفتاح اللي هو كبير، هذا الكلي هذا اللي تيجلس منه فوق منه اشخاص، منهم اللي مسنين اللي عنده لي اجي، وكذلك منهم الشباب، وعندنا فوقه كتيبات اللي هما باحجام مختلفه كذلك بالجانب ديالو. فلا لاحظتوا ان سوا غاديين سوا جايين سوا جالسين سوا واقفين، يعني في اي بوزيسيون في اي مكان فين ما كنتو، الرسالة الممررة هنايا لو ميساج فيكولي، فالرسالة الممررة وهي الدراسة. تيحثوا على الدراسة، كنتي جالس كنتي واقف كنتي غادي كنتي جاي، يعني الدراسة يعني.
وكذلك ما خصوهاش لواحد الفئة معينة، بالعكس ما اقتصروهاش على واحد الفئة معينة، بالعكس سواء شباب سواء شابات سواء نساء سواء رجال، فكل شيء مطلوب أنه الدراسة والعلم والبحث. اللي ليدوكاسيون هي المفتاح ديال المستقبل في وجوه جميع الفئات. كيف ما قلت لكم ما تتقتصرش هاد الميساج، هاد الممرر ما تيقتصرش على واحد الفئة معينة. ف كلكو سوا عندنا هنايا لي فيات، لي فام، لي بيرسون لي زاجي، وعندنا كذلك لي غارسون، ميم لي بيرسون كي ترافاي، حتى هما مطالبين باش بليدوكاسيون. فكل شيء هنايا اللي لاحظتو قلت لكم غاديين جايين واقفين جالسين، في اي بوزيسيون في اي مكان في اي وقت. كاين واحد الميساج هو حاملين الكتاب، حاملين ليدوكاسيون. فكلنا الميساج ممرر انك خصك تقرا لجميع الفئات وجميع الناس تيمروا لهم هذا الميساج هذا. علاش؟ لان المفتاح ديال المستقبل هو ليدوكاسيون. المفتاح ديال المستقبل هو ليدوكاسيون. فالميساج الممرر لو ميساج فيكولي هنايا شنو تيبغي يقول؟ il faut améliorer, il faut avancer, il faut progresser. لاش؟ pour tenir واحد المستقبل اللي يكون زاهر، واحد سميتو pour arriver à l'avenir ou bien avoir un passe à l'avenir ou bien كذلك نقدروا نقولوا un clé à l'avenir. il faut s'éduquer، خاصنا نقراو وهادو كلشي المضمون هاد الصوره تيطالب وتركز على ليدوكاسيون. فما غاديش نبعدو نعاود لكم هاد الفكره. فكيف ما قلت لكم المفتاح ديال لافونير اللي هو ليدوكاسيون. شنو تيقول لنا هاد الميساج الممرر عبر هاد لافيش هذا؟ واننا il faut améliorer, il faut avancer, il faut progresser. علاش؟ من اجل ماذا؟ pour arriver à l'avenir, pour bien avoir un passe à l'avenir ou bien un clé à l'avenir. il faut شنو خصنا نديرو؟ il faut s'éduquer، خصنا نقراو، ونقراو سواء جالسين سواء واقفين سواء غاديين سواء جايين، بجميع لي بوزيسيون. كان هذا هو الميساج الممرر. Petit C, le message véhiculé par l'affiche t'a-t-il marqué? Comment؟ السؤال مطروح هنايا، هل الرسالة الممررة عبر الافيش هل أثارت انتباهك وكيف؟ أعيد السؤال، هل الرسالة الممررة عبر الافيش هل أثارت انتباهك وكيف ذلك؟ فالجواب وهو نعم، ثار الانتباه. علاش؟ فهناك واحد الحاجة اللي هي غريبة في هاد الفوتو هادي، وبالعادة أن الناس يجلسوا فوق المقاعد أو بيان لي بون ولا شي حاجة، ولكن هنايا جالسين فوقاش؟ فوق مفتاح اللي هو كبير، واحد المفتاح اللي هو كبير. الحاجة الغريبة هي أن الناس جالسين فوق مفتاح، بالعادة تيجلسوا فوق كراسي أو غير ذلك. من بين الأشياء اللي أثارت انتباهي كذلك أن جميع الفئات تيقراو، كلهم حاملين الكتاب، من بينهم نساء ورجال، شباب بنات، واقفين غاديين جايين جالسين. تنكرر الهضره حيت هذا هو التحليل ديال لافيش. إلا بغينا نجاوبوا على هذا السؤال ديال لو ميساج فيكولي بار لافيش تاتيل ماركي وكيف ذلك et comment؟ Oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. عندنا هنايا عوض أن يكونوا الناس جالسين فوق لي بون ولا الكراسي العاديين، فجالسين فوق واحد المفتاح اللي هو كبير. فهذا مما تيثير الانتباه. ماشي مألوف أن الناس يجلسوا فوق المفاتيح خصصت لفتح الأبواب. لذلك فمن الانتباه اللي غيثير الانتباه ديال الجميع كيفاش هاد الناس جالسين فوق هاد المفتاح.
فكذلك كاينين اللي تيثير انتباه ان الناس اللي موجودين في الصورة في هاد لافيش هذا بدون استثناء، يعني سواء ذكور سواء إناث سواء رجال سواء نساء كلهم يحملون الكتاب بدون استثناء. فهذا من بين كذلك الحويجات اللي تيثيروا الانتباه. يعني عندنا لي بيرسون كيف ما قلت لكم اي لي بيرسون سون اكسبسيون il tient le livre et il lise. يعني عندنا هنايا جميع الناس تيحملوا الكتاب وتيقراو فيه. Petite B, j'analyse cette affiche pour en dégager le message véhiculé. نحلل هذا الافيش من أجل استخراج الرسالة الممررة le message véhiculé. فكيف ما حللت معكم هذاك الافيش فالجواب ديالو هو pour arriver à l'avenir. غادي نفتحوا واحد القوس او بيان كذلك avoir un pass à l'avenir، يكون عندنا واحد المفتاح ولا واحد يعني كيفاش ندوزو لافونير ان كلي à l'avenir، واحد المفتاح على لافونير. il faut s'éduquer يعني تنأكدوا على ليدوكاسيون، على التعلم ولا التعليم ولا الدراسة ولا المهم تيبقاو كلهم تيصبوا في نفس النطاق. يعني pour arriver à l'avenir ou bien avoir un pass à l'avenir, un clé à l'avenir, il faut s'éduquer. C'est le message véhiculé par l'affiche t'a-t-il marqué. Comment؟ هل الرسالة الممررة عبر الأفيش هل أثارت انتباهك؟ وكيف يعني سبق وجبت لكم على هذا السؤال المطروح. فكيف ما تطلبوا تتبغوا الكتابة فحاولت أنني ندرج لكم هادو غيركم كوا يعني رؤوس الأقلام اللي تقدروا أنكم تجاوبوا بهم، ولكن ماشي جواب محدد، ماشي هو جواب محدد، فقط أفكار نزلتهم لكم باش كل واحد يعتمدهم في الجواب ديالو. Oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. يعني اللي ارتار الانتباه هو هذاك المفتاح الكبير اللي نورمالمون الناس تيجلسوا فوق واحد الكراسات تيجلسوا فوق لي بون هكا، ولكن حنا عندنا مفتاح جالسين فوق الناس. هذا مما يثير الانتباه، ومن غير المعتاد ولا من غير مألوف ان الناس تيجلسوا فوق المفاتيح. من المعروف انه المفتاح تنفتحوا فيه الباب ما تنجلسوش فوقه، فهذا مما يثير الانتباه. يعني oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. كذلك الملاحظ في هذا الافيش هذا les personnes sans exception il tient le livre et il lit. يعني الناس من مختلف الشرائح واقفين غاديين جايين جالسين، ذكور إناث ونساء ورجال كلهم بدون استثناء هازين الكتب ديالهم وتقراو. C'est une invitation à lire, à s'éduquer, à s'enseigner, s'informer et s'améliorer. فهادو كلهم مرادفات لبعضيتهم عندهم نفس المعنى وهو التطور، القراءة، الدراسة، التعلم، فكلهم مرادفات لياش من أجل أننا نحققوا المستقبل ديالنا ويكون واحد المستقبل اللي هو زاهر. يعني ضروري وباش نوصلوا ليه خصنا l'éducation. Il faut progresser, il faut avancer pour faire toutes ces choses, il faut s'éduquer. يعني باش نوصلوا للمبتغى ديالنا خصنا الدراسة ثم الدراسة ثم الدراسة اللي تأكدوا عليها في هذا الميساج الغير مباشر اللي جا عبر هاد لافيش اللي عندنا هنايا واللي تتمثل لينا في هذا المفتاح بهاد الاشخاص بهاد كذلك بهاد ليدوكاسيون كلي بور لافونير اللي كما سميتو لكم بهاد لو بتي سلوغان اللي عندنا، هاد لو بتي سلوغان اللي عندنا. فهادو كلهم كانوا دي زانديس اللي تيأكدونا نفس الفكره ونفس الميساج فيكولي، نفس الرساله الممرره اللي هي الدعوه الى ليدوكاسيون، التعلم والتمدرس، لانه مفتاح المستقبل. Langue communication. Situer un élément dans l'espace par le biais des localisateurs. فهاد العنوان هذا هو تيطلب منا تحديد
تحديد ان élément dans l'espace، يعني تحديد مكان واحد العنصر في الفضاء dans l'espace بواسطة par le biais des localisateurs، يعني واحد البيي ديال لوكاليزاتور اللي هما سو سون دي مويان، واحد الادوات اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء، اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء. فبار اكزومبل عندنا في هذا لافيش هذا، فعندنا هاد لومول، فتنقولوا هاد لومول بجانب هاد لو بول، ولا كذلك تنقولوا انه بجانب فوق طاوله وبجانب النافذه. فهكذا دواليك وغادي نطرقوا لهاد الصوره هذه وهاد لو سيبور هذا باش نشرحوه بالتدقيق. فببساطه ان العنوان تيطلب منا تحديد مواقع الاشياء. فعندنا في هاد لافيش هذا بزاف ديال الاشياء اللي كيف ما تشوفوا، فالمطلوب منا اننا سنحدوا المواقع ديالها. بماذا؟ كيف ما قلنا بواحد الوسائل اللي هما دي لوكاليزاتور، يعني سو سون دي مويان اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء. مثال عندنا في لاباج اللي هي 43 كاينين فيها جميع الادوات اللي تنستعملوهم. فعندنا pour jusqu'à à vers ou dans ou en ou à chez sous à gauche à droite devant derrière en face après par. كلهم هادو تيتسموا سو سون دي لوكاليزاسيون، هادو باش نحدو تموضع الاشياء. ضروري تنستعملوا هاد لي مويان هادو باش نحدو، يعني امام خلف وسط داخل خارج، باش نعرفوا واحد الانيه فين تتموضع، واحد الشيء فين كاين، ولا واحد المكان فين كاين بالتحديد وبالتدقيق. فتنستعملوا لي مويان ديال لوكاليزاتور، دي مويان دو لوكاليزاسيون باش نعرفوا التموضع ديالو بالتدقيق. فكيف ما تشوفوا هنايا عندنا سيبور. شنو هو السيبور؟ يعني عندنا دائما كيف ما تشوفوا في العربيه تنصيبوا نص الانطلاق، ولكن حنا ما عندناش نص هنا، عندنا واحد الصوره اللي غادي ننطلقوا منها باش نستخرجوا منها جميع العناصر وفين تيتموضعوا ولا فين تيتواجدوا. فهذا هو نص الانطلاق ديالنا، حنا ما ننطلقوا من هاد الصوره ديالنا. هذا هو لو سيبور تنقولوا له، يعني نص الانطلاق، او لا تنقولوا كذلك الحامل او الدعامه. الدعامه لاش؟ يعني هي اللي تدعمنا باش نستنبطوا منها جميع المعلومات. j'observe et je comprends، ألاحظ وأفهم. j'observe la cuisine ci-dessous، ألاحظ المطبخ أعلى. et je situe les éléments du tableau suivant par rapport à la table، وأحدد مواقع العناصر اللي في التابلو بالنسبة للمائدة أو بالنسبة للطابلة اللي عندنا في التابلو. هادو هما لي زيليمون اللي كاينين في لو تابلو ديالنا. فطلبوا منا خصنا نحدو هاد العناصر هادو اللي تتواجدوا تيتموقعوا على هاد البلاصه، على هاد الطابله هذا. يعني الا بغينا نحددوا كل عنصر فين جا، بحال بغينا نحدوا هاد العنصر هذا، غنقولوا هاد الانيه هذه راها امامها كاينه لا طابل، ولا بغينا يعني اي حاجه ذكرناها خصنا نذكروا فيها لا طابل، حيت هو السؤال المطروح. لاحظوا هاد المطبخ هذا، وثم اننا نحددوا، المطلوب منا اننا نحددوا مواقع العناصر بالنسبه للمائده، بالنسبه لهاد لا طابل هذه. يعني غادي نحدوا كل عنصر، ولكن غنرجعوا فين كاينه بلاصتو بالنسبه لهاد الطابله. يعني هاد الشومينيو هذا، ولا هاد المدفأة، يعني المكان ديالها بالنسبه للطابله، ولا هاد يعني هاد الوعاء، ولا بالنسبه هاد سميتو هاد الطبله، ولا اي حاجه في هاد المكان هذا ترجعوا ليه، تنشوفوا المكان ديالو تيتواجد بالنسبه لهاد لا طابل. يعني اي حاجه تنحدوها، ولكن ترجعوا اننا تنحدوها بالنسبه لهاد لا طابل هذه. فواش فوقها، واش تحتها، واش جنبها، واش بعيده منها، واش قريبه. فهذا هو اللوكاليزاسيون ديالها، يعني هكا خصنا نحددوها. غادي نشوفوا هاد لي زيليمون هادو فين جاو بالضبط بارابور لهاد لا طابل. فعندنا هاد الوعاء اللي غادي نرجعوا ليه من بعد. هاد الوعاء هذا اللي فيه الفارين او بيان سمول او سميد ولا هكا. فبالنسبه للطابله فين تموضع، يعني عندنا راه تموضع فوق من الطابله. عندنا لو غروند بول سو تروف au dessus de la table، يعني فوق من
الطبلة. هاد لو بول هذا راه تيتواجد au-dessus de la table. Tout simplement نقولوا le grand bol se trouve au-dessus de la table. فعندنا هاد لو شاز هذا، هاد الكرسي هذا، يعني خصنا نحدو المكان ديالو بالنسبه لهاد لا طابل. فغادي نقولوا ان هاد الكرسي تيتواجد تحت من لا طابل، تحت من لا طابل. لا شيز سو تروف سو لا طابل ا غوش، يعني كاين عندنا هاد لا طابل كاين فيها لا غوش ودغوا وفيها لو ميليو. حنا فين كاين هاد في الكرسي فين تيتموضع، يعني لا شيز سو تروف سو لا طابل ا غوش، كوتي ا غوش. كذلك عندنا هاد الوعاء ديال الطين، فغادي نحدو المكان ديالو بالنسبه بارابور لا طابل. فلو بو اونتير، هاد لو بو هذا اونتير كويت سي دوفون لا طابل دو كوتي دروا، يعني كاين هو امام الطبله من جهه ديال اليمين، من جهه اليمين. فكاينه هاد لو بو اللي هو من الطين امام هاد الطاوله من جهه اليمين. فكذلك مطلوب منا تحديد موقع هاد القنينة. القنينة الخضراء توجد في الأعلى على اليسار ديال لا طابل، بالأعلى على يسار ديال هاد لا طابل. غادي نقولوا أن لا بوتي فيغ est au à gauche de la table et en haut à gauche de la table. كذلك مطلوب منا تحديد المكان ديال هاد المول هذا او بيان لو بوال. فاما غنقولوا لا غروند بوال، اما غادي نسميوه بالمول. لا سا ديبون على كل واحد شنو غادي يقترح ليه كاسم. فانا غناخدو ك لا غروند بوال اي سور لا فينيتر ديغيير لا طابل. فاذا لاحظتوا دائما خصكم تذكروا لا طابل. حيت علاش؟ حيت هما طلبوا منا اننا نحدوا كل جسم او المجسمات اللي عندنا هنا، ديال العناصر اللي عندنا هنا بالنسبه لهاد لا طابل. يعني ذكروا المكان ديالها بالنسبه لهاد لا طابل. خصكم تذكروا لا طابل على فان في شاك فراز. واخيرا عندنا هاد القطعه ديال الخضر، يعني غنقولوا هاد لا بلانش ا ديكوبي دون لو سول ا كوتي دو لا طابل، يعني هي كاينه في الارض ولكن قريبه من هاد الطبله. الا لاحظتوا اننا كلهم غادي نذكروا فيهم لا طاب. علاش؟ حيت هما مطلوب منا اننا نحدوا هاد لي زيليمون دو طابلو سويفون بارابور ا لا طابل. الجواب على هاد لا كيسيون هادي دونك غادي نقولوا ان لو grand bol se trouve au-dessus de la table. Le grand bol se trouve au-dessus de la table. بالنسبة لهاد الكرسي هذا la chaise se trouve sous la table à gauche. sous la table à gauche. وبالنسبة لهاد الأنية الطينية le pot en terre cuite c'est devant la table du côté droite. c'est devant la table du côté droit. فبالنسبة لهاد لا بوتي فيغ، فعندنا لا بوتي فيغ اي اون نو دو لا طابل، ولا نقدروا نقولوا تاني لا بوتي فيغ اي او ا غوش دو لا طابل. ممكن ان نقولوها في الاعلى ديال لا طابل، على الاعلى ديال لا طابل، ولا ممكن ان نقولوا يعني كذلك على اليسار. فهذه هي اللوكاليزاسيون، ضروري اننا لوكاليزيو الاشياء. لا غروند بوال et sur la fenêtre derrière la table، يعني derrière la table راها من ورا، هادي راه كاينه من ورا لا طابل، ولكن راه كاينه فين؟ كاينه في لا فenêtre. la grande poêle est sur la fenêtre، كاينه في لا fenêtre derrière la table. عندنا كذلك la blanche à découper dans le sol à côté de la table. هاد la blanche à découper هي قطعه فين غنصيبوها؟ غادي نلقاوها في الارض، يعني في جانب ديال الطبله. la blanche à découper dans le sol à côté de la table. كانوا هادو لوكاليزاسيون من طرفي انا كيفاش نزلتهم، ولكن ممكن انكم كل واحد كيفاش غيشوف تا موضوع ديال الاشياء بالعين ديالو كيفاش غيحددها. فكانوا هادو غير دي تروك اللي نزلتهم لكم هكا كمساعده، فتيبقى لكم انكم تحدوهم وبطريقتكم الخاصه. شوفوا اشياء لاياش بغيتو تنسبوها. فغادي نمروا للجو روتيان. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.
À la prochaine vidéo. لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع، في أمان الله وحفظه.